بص يا ادم، لسه داخله، هي لسه داخله دلوقتي. كانت في المنطقه اللي هي بتاعت الزفاف، دلوقتي راحت عند السوري. بص حتى الشنطه اللي في ايديها دي اصلا ملحوظه. شكلها غلط. بص الكاميرا دي، اتفرج اهو. بص حتى ما هي معديه ومش شايفاه. بص بقى دلوقتي يلا يا كده. كده دي بتكمل عادي. اه لا بص المفاجأة بقى اللي هتحصل دلوقتي. بص المفاجأة اللي هتحصل دلوقتي. ايه ده؟ مبروك عليك. مبروك عليك.